السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مباشرة من تافنكلت، كما كتشاهدوا الإخوان واحد العدد ديال البيوت المتنقلة حاليا وغير قاطنين، مساكن فيهم حدا هما كما كتشاهدوا المئات ولا ما نعرفش كاع شحال هنايا ديال البيوت المتنقلة، وقيله 200 ولا 250 ولا المهم واحد العدد كبير كما كتشاهدوا وغير قاطنين، مساكن فيهم حد. والناس في تيزينتاس ساكنة في الخيام، وكل مرة كيشريو ميكا وما عطاوهمش وما عطاوهمش وما عطاوهمش هاد البيوت. هانتوما حتى واحد ما ساكن هنايا. هانتوما عباد الله، partager معاك باش هاد البيوت يتهزوا من هنايا ويتعطاو لهادوك الناس اللي هما باقيين ساكنين في الخيام. هانتوما واحد العدد كبير ديال البيوت المتنقله، ها هما ما ساكن فيهم حد. هانتوما ما كاين حد، ما كاينش البشر، ما كاين حس البشر هنايا. هانتوما كامل هنايا واحد ال terrain كبيرة ديال البيوت المتنقله، وكاينين الناس اللي هما داز عليهم عام وشهرين ديال الزنزال وما مستافدين ما والو، ما عطاهم حتى فين يسكنوا. بحال هاد البيوت خاصهم يتهزوا ويتعطاو لهذوك الناس في اقرب وقت. وسيد العامل ديال عماله تارودانت، اش هاد الشيء؟ سيد العامل، سيد القائد، سيد الرئيس ديال الجماعه، علاش خليتوا هاد الشيء خاوي هكا؟ انت واحد العدد ديال البيوت، جزاكم الله خيرا اللي partagé و هاد الشيء، راه حشومه، عيب وعار. حنا كنتواجدوا في عماله تارودانت، جماعة تافنكلت، طريق تيزينتاس. ها انتم جوج خطوات لتيزينتاس ويتحطوا هاد البيوت المتنقله. ها انتم الا كاين شي واحد يقول لي راه وهنا اكثر من 100 واكثر من 200 ديال البيوت متنقله، اكثر. ها انتم والو ما حس البشر ما كاينش. ها انتم مسدودين الشراجم. ها انتم واش شي واحد كاين هنا؟ واش شي واحد ساكن هنا؟ وسكان؟ ها انتم والو ما كاينش. كنغوت واش شي واحد ساكن هنا؟ ما كاينش. واش شي واحد ساكن هنا؟ واش شي واحد ساكن هنا؟ ها انتم ها المنكر ها هو، باش يتهزوا هاد البيوت هادو ولا يجيبوا دوك الناس يسكنوهم هنا بيد ما يبنيو ولا بيد ما اللي ما مستافدش يستافد. ها انتم والو، يجيبوهم ولا يديوهم لعند هادوك الناس، يديروا شي حل. واش شي واحد ساكن هنا؟ ها انتم هنا المئات، 250 ولا ما نعرف 300 ديال البيت، ما الله اعلم شحال هنا. واش شي واحد ساكن هنا؟ وتحية نضاليه، كنتمنى هذا ال message يوصل يت partagea. ما سمحتش لكم الا ما partagé تيش هذا الشيء باش تدعم هذوك الناس اللي هما ساكنين في الخيام وكيشريو الميكا وما مستافدينش. ما نسمحش ليك، حشومه، عيب وعار. تضامنوا مع هذوك الناس اللي ما مستافدينش ومع هذوك الناس اللي هما دابا حاليا غيدوزوا الشتاء والبرد، تضامنوا معاهم، جزاكم الله خيرا. الا ما partagé تيش والله ماشي ولد الناس، قسما بالله. انتم ها شفتوها واحد العدد كبير، عدد كبير. ها انتم ياك غوت عباد الله، غوت. واش شي واحد ساكن هنا؟ لا والو والو والو. يلا قولوا لي شنو بان لكم في هذا الشيء دابا اللي صورت لكم. يلا ها هو، واش شي واحد ساكن هنا؟ واش جماعة ياك كنغوت عباد الله، كنغوت باش تقولوا بانه هذا الشيء راه كذوب ولا شي حاجة، راه ماشي كذوب. واش شي واحد ساكن هنا؟ ها انتم كنغوت في وسط الديور هنايا وما كاين والو. سيد العامل تحرك الله يجازيك بخير، عرفناك انسان امازيغي وولد الاصل، ولكن ما تخليش هذا الشيء هكا، جزاك الله خيرا. عطيو لهذوك الناس اللي هما ساكنين فوق الجبل دابا حاليا غيدوزوا الشتاء والثلج، عطيو هاد البيوت لهذوك الناس، هزوهم من هنايا وديوهم لهذوك الناس، جزاكم الله خيرا، الله يرحم لكم الوالدين. راه هادي شوهه، راه شوهتوا البلاد، اقسم بالله الا شوهتوا البلاد، شوهتوا البلاد بهاد التخربيق ديالكم، ما بيتوش تخدموا. ها هما البيوت، ها هما عباد الله. ها هما البيوت شرقا وغربا، 200 ولا 250 ولا 300. المهم شي واحد الا عارف شحال من بيت هنايا يقولها في التعليق، الا شي واحد كينتمي للمنطقه. ها انتم راه فين ما مشيت زنقه دخلت معاها. ها انتم، ها اي زنقه دخلت معاها تلقى العدد ديال البيوت وبالطواليتات ديالهم وكل شيء، ولكن والو. ها انتم، كنتمنى تبارطاجي، الله يجازيك بخير، الله يرحم لك الوالدين. الا كنتي ولد الناس بارطاجي معاك ودير المتابعة على هاد الصفحه، حيت كنبين الحقيقه. راه ما كنبينش شي حاجه، ما كنديرش شي حاجة اللي خايبه. هذا محتوى لضحايا زلزال الحوز، خصوصا لضحايا زلزال الحوز. ما كنطلبش منه انايا ندير شي حاجة من بعد هاد سميتو ديال ضحايا زلزال الحوز. ان شاء الله هاد الصفحة غتكون الناس اللي هما متضررين وما مستافدينش كاع ولا شي حاجه، باش نناشدوا عاوتاني المحسنين يتضامنوا معاهم. جزاكم الله خيرا. انتم والو والو، ما كاين اللي يقول لك انا كاين هنا ولا ساكن هنا باش تعرفوا الحقيقه. ها انتم شوفوا شوفوا، ها زناقي ديال هاد البيوت المتنقله، ولكن والو ما ساكن فيهم حد، ومجهزين باش يتهزوا غير من هنايا ويمشيو لتيزينتاس. انا غنمشي دابا نيت لتيزينتاس تشوفوا الناس فين ساكنين.